ماكو حد. خنشوف ايش عندك. خنشوف ايش عندك. نورو ما قالت هالكلمة عبث وقطتها. بعد دا يكون انت من هالريايل اللي يكبرون ويدبرون ويصير لي مراهق بالخمسين. خوش والله. معصب ثاري عنده سوالف. هي بس هي خلنا نصيد عليك شيء بس. نورا هلا يبا. ايش فيك؟ تعال شوف مرتك ايش قاعد تسوي. تكفى قاعد تنفش بسيارتك. ما ادري قاعد تحط لك شيء. ترى ينط صدق. ايش طالع ايش قاعد تسوي؟ فشلتنا. اي والله. هلا ينط. ترى ايش سالفتها هذه؟ ميمونة لا صد صد جنة. لقيتي شيء؟ كله من نور بنتك. قالت أبوي عيونه زايقة ويدور حرم ويبي تزوج عليك وعنده تليفون خاشة بالسيارة. هذا أنا قلت بشوف صدق هالحكي ولا لا. غارين علي؟ أنا غار عليك بعد شنو؟ أنت ريلي بعيالي يعني ما لازم أغار عليك. يا بعد عمري والله لو أدري كان من زمان كلمت واحدة علشان تسوين كذي وتقولي لي كلام حلو وأخلي نورا كل يوم تسوي دقات عشان أذبحك أنت وياها. هي النورا عدواها عندي أنا أعلمها. امشي داخل نكلم كلامنا الحلو هذا. امشي ماكو شيء؟ ماكو شيء. زين الله يهداك انت بعد من صدق. تعالي بس لا تهديني. قولي لي الكلام الطيب هذا.